السلام عليكم حبايبي الحلوين. صف الأول. اليوم عندنا مراجعة في مادة العلوم. درسنا هو النمو والتكاثر في الإنسان والحيوانات. التكاثر بالنسبة التكاثر نقصد به هو ازدياد الأعداد للكائن الحي. الإنسان بصورة عامة يتكاثر بالولادة، وهنا عندنا صور مراحل تطور الإنسان أو كيف ينمو ويكبر الإنسان، يمر بعدة مراحل. هنا عندنا هاي الصورة، لاحظ حبيبي صف أول، هنا طفل حديث الولادة، طفل حديث الولادة، هنا طفل ينمو ويكبر ويحبو، يعني طفل يزحف، بعد فترة يزحف. بعد فترة أخرى من الوقت هنا يمر بهاي المرحلة، يبدأ ينمو أكثر ويتعلم المشي. باوع الصورة شلون يتعلم المشي. بعد فترة أخرى هنا الطفل راح يكبر أكثر ويتعلم يتناول الطعام بنفسه والاعتماد على نفسه. باوع الصورة شلون يبدي يأكل الطعام، يتناول الطعام بنفسه. بعد فترة أخرى من الزمن هنا الطفل راح يكبر أكثر ويسجل بالمدرسة، صار مثل عمركم، ويتعلم القراءة والكتابة. هذا بالنسبة إلى مراحل نمو الإنسان. كيف يتكاثر الإنسان؟ يتكاثر الإنسان عن طريق الولادة. عندنا الحيوانات. كيف تتكاثر الحيوانات؟ الحيوانات تعتبرها من الكائنات الحية اللي تحتاج إلى ماء وغذاء وهواء. نجي على مراحل نمو الحيوانات أو الأرنب. الأرنب هو كائن حي، أرنب حديث الولادة. باوع حبيبي صف أول، هنا أرنب حديث الولادة. بعد فترة راح يكبر، يصير أكبر. بعد فترة أخرى كبر هذا الأرنب، صار أكبر. بعد مرور من الوقت أكثر راح يكبر هذا الأرنب وصار أكثر أكبر. هذه بالنسبة للحيوانات. عندنا الحيوانات أكو تتكاثر بالولادة أو عن طريق التبييض. هنا عندي مجموعة من صور من الحيوانات. عندي صورة هذه القطة، هاي القطة الحلوة تتكاثر بالولادة. هنا صورة السمكة، هاي السمكة خلي شوية نشرح عليها نبذة قصيرة. هنا شكل السمكة انسيابي يغطي جسمها، قشور دائرية. رأس السمكة هنا توجد العين، وهنا طبقة تنفتح نسميها الخياشم. هنا زعانف، هاي زعنفة الذيلية، يعني الذيل، ما نقول ذيل، زعنفة ذيلية. السمكة بصورة عامة تتكاثر بالتبييض. هنا صورة العصفور، صاد العصفور يغطي جسمه الريش، بيش تتكاثر بالتبييض. صورة الدجاجة، هذه الدجاجة تغطي جسمها الريش، تتكاثر بالتبييض. هنا صورة البقرة، هذه البقرة تعتبر كائن حي، تتكاثر بالولادة. بالنسبة للبقرة نستفاد من عندها اللحوم مالتها والجلود، وإضافة إلى الحليب اللي تدخل بصناعات مثل اللبن، الزبدة، الجبن. أما الجلود تدخل في كثير من الصناعات كالأحزمة والحقائب وإلى غير ذلك. واللحوم بصورة عامة احنا ناكلها كطبخ. هاي بالنسبة لمجموعة الحيوانات اللي تتكاثر. اكو قسم من عندها تتكاثر بالتبييض، واكو قسم تتكاثر بالولادة. وشكرا حبايبي الحلوين، صف الأول الغالين، وربي يحفظكم من كل شر.